السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتمنى تكونوا بتمام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الوصفة اللي هي طبيعية لعلاج يعني نزلات البرد وكذلك الزكام والكحة وسيلان الأنف. كما كتشوفوا عندنا مواد طبيعية موجودة في كل بيت. تحاولوا يعني في 3 الأيام الأولى اللي كيتصاب بهم يعني الواحد بالمرض، يعني بهاد الأعراض ديال البرد وكذلك سيلان الأنف، يعالج نفسه غير هكا بأشياء طبيعية منزلية. يحاول يعني 3 ايام الاولى ما ياخذش مضادات حيويه. الا ما كانش الحراره بطبيعه الحال فوق 40، يعني يحاول يدير هكا 3 ايام وكيتبع هذه الوصفه ان شاء الله وغادي يعني يتشافى. كما كتشوفوا معايا هنايا عندنا الحامض، وعندنا كذلك الزنجبيل، وعندي هنايا العسل والثومه. صافي، اول حاجه مشاهدينا هو تنقيو هذا الزنجبيل. صافي هنايا بعد ما يعني نقيت الطرف اللي عندي ديال الزنجبيل غادي نحكو. صافي هنا بعد ما حكيت هاد الزنجبيل غادي نجيبو هكا، نجيب واحد هكا هاد الصفايه بحال هكا، حيت حنا نحتاجو غير الماء ديالو، تقريبا واحد معلقه كبيره. صافي كما كتشوفوا هنايا، صافي كنجيب واحد الزلافه هكا اخرى، كنعبروا يعني هنا معلقه كبيره، تقريبا هذه معلقه كبيره الطرف اللي درت يعني كما كتشوفوا. صافي ثاني حاجه غنديروا هاد الفريعات اللي عندنا ديال الثومه، نقطعوهم حتى هما ونحكوهم كذلك. وبالنسبه للناس اللي تعانوا من يعني الضغط يعني المنخفض، ما يديروش الثومه، يقلوا منها، يديروا غير واحد ولا ما يديروهاش بالمره. خصوصا كنوصيكم على الثومه اللي كتكون هكا حمراء، هي ديال الدواء، هي اللي كتكون فعاله بزاف خصوصا النزلات ديال البرد. دابا غنضيف هاد الثومه اللي حكيت، 2 فصوص ديال الثومه مع الزنجبيل، وهنا غنضيف معلقه كبيره ديال العصير ديال الحامض. كذلك غنضيف عندي هنايا العسل الحر، عسل طبيعي، يعني ضروري يكون العسل طبيعي، هو يعني اللي كنعالجوا به الوصفات ديال البرد. كناخذوا كذلك منه ملعقه كبيره. هذا العسل ديال الليمون، هذا يعني العصير الحر ديال الليمون. صافي تنخلط هاد العناصر مع بعضياتها مزيان. صافي كتحركو مزيان حتى كيندمج داك العسل مع داك العناصر معاها. صافي كنضيفو هكا شي كوب يعني باش يتشرب بسهوله. يعني الاوقات المناسبه باش تشربوا هذه الوصفه في الصباح وفي الليل قبل النوم، على مدار 3 ايام. يعني الانسان ملي يحس براسو يعني بداتو الاعراض ديال نزلات ديال البرد، يحاول يديرها من اليوم الاول. ونتمنى هذه الوصفات تكون الاعجاب ديالكم وتلقاو عليها استحسان. غير جربوها ان شاء الله ما تندموش. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.